شوفن بقولكن سر واقصد به ان شاء الله انفعكم فيه الى يوم القيامة. هذا من يوم 4 سنوات انتشر فيديو انكم تشوون الثوم تحطون عليه عسل وتعطونه لعيالكم. انا عندي احمد الحين عمره 9 سنوات، من 4 سنين ما عطيته مضاد حيوي، والله على ما اقول شهيد. من اشوفه بدا كحه كحتين شويت الثوم واعطيه. طبعا الثوم انا اقطعه بهالطريقه لاني بوصله حق وحده عزيزه وغاليه، عسى الله ينفعها ان شاء الله فيه ويشفيها. بس حق احمد اهرسه. فنصيحه مني، العيال وايد يضرهم المضاد الحيوي، اعتمدوا الثوم في حياتكم. انا من 4 سنوات احمد كان تقريبا شهريا ياخذ مضاد حيوي شهريا، وتعرفون المضاد نسيتي رقد انا طلعتي المضاد يعني انا كنت اضبط ساعة التليفون عليه، والله العظيم كنت اضبط الساعة من كثر ما انساه. لكن الحمد لله اسوي الثوم. لازم الثوم يوم تحطونه بعسل تحطونه في كوب زجاجي مغطاي او علبة او اي شيء. وبعدين الثوم لو تم 3 شهور ترى ما يخترب، يعني هتشوفونه بحطه في علبة ما يخترب. طبعا احطه في الثلاجة واحط عليه عسل، تعطونه متى ما تشوفونه كح 2-3، والله العظيم تعطينه الصبح يوم يقوم وفي الليل قبل ما يرقد او عقب المغرب، اساس عقب يتعشى يخبز عن الطعام. ويوم هو مشوي لا تتوقعون انها مسوي حارج وتعبنكم، لا خفيف ولا يطلع ريحه. نحن الكبار يوم نبلعه ما يسوي لنا ريحه، والصغار بعد ما يعني الا اذا عادهم مضغوط كلو شيء ثاني. لكن ان شاء الله ينفعكم فيه مثل ما نفعني انا وعيالي فيه. شوفه كح سويت له الثوم